السلام عليكم. ايه الاخبار؟ فيديو جديد بس المره دي تاني من مصر. يمكن من اسبوعين 3 اتقابلت مع الاستاذ خالد فريد، والمشروع اللي بيتبناه الحقيقه والفكره اللي بيحاول ينشرها فكره جديره بالاهتمام، فكره لها علاقه بالتصوير بس يمكن بعيون المكفوفين. هم الناس اللي عندهم اعاقه بصريه ينفع يصوروا؟ طب لو ينفع يصوروا بيصوروا ازاي؟ بيصوروا ايه؟ اشخاص ولا اشياء؟ جوده التصوير عامله ازاي؟ ايه انواع الكاميرات اللي هم بيستعملوها؟ ايه المنهج اللي هو بيعتمد عليه عشان يعلم الاشخاص المكفوفين التصوير؟ هو ده اللي احنا هنشوفه في فيديو النهارده، التصوير بعيون مكفوفين. يلا بينا نشوف الفيديو. المرات اللي فاتت خدنا انواع العدسات وخدنا الالوان مظبوط، وهنتكلم دلوقتي تاني، هنعمل اختبار تاني بس هنغير الاشخاص. يعني مثلا هقول على الاستاذه مي، عندنا كام نوع من انواع العدسات يا مي؟ بسرعه 3. ايه هم؟ هايله. برافو. حنين، عندنا كام نوع من الالوان؟ تمام. تقدري تقولي لي ايه هي الالوان البارده والساخنه؟ الساخنه. تمام. الاستاذ عيد، تقدر تقول لي الالوان المحايده؟ العدسات اتفقنا ان معانا وايد ونورمال وتيلي. الكادر بتاعنا عباره عن كراسه مقلوبه، تمام. اللي هيقول لي المقاسات بتاعتها هنسقف له. كام في كام؟ ايه ده؟ طب اسقف انا اللي هسقف لكم اهو، استاذ سناء، نائب رئيس مجلس اداره جمعيه نور الشمس. اولا متشكر جدا ان انت تخلينا نيجي عندكم الجمعيه النهارده، والحقيقه حاجه جميله. يعني عندكم بتقدموا خدمات كتيره رغم ان انتوا جمعيه لسه بادئه في شهر مايو السنه دي. بس هو الحقيقه يعني السؤال انكم لما بتعملوا كورس في التصوير بتجيبوا الاطفال المكفوفين يصوروا. فكره انك تجيبي اطفال وتعلميهم التصوير فكره جميله وفكره جريئه كمان. يمكن حد بيسمعنا النهارده يقول دي جمعيه في القناطر، في خدمات اهم بكتير احنا محتاجين نقدمها. منين جت فكره ان انتوا تجيبوا اطفال تعلموهم التصوير؟ ازاي كان عندكم اقتناع او ايمان انه الاطفال دول بالرغم من ان هم عندهم اعاقه بصريه ان هم يعرفوا يصوروا ويعرفوا ينتجوا؟ تمام. انا دايما عندي ايمان انه الكفيف زيه زي اي حد لازم يجرب يتعلم كل حاجه، حتى مزبوط. لو مش هيبقى عنده المهاره فيها شاطر قوي فيها، بس على الاقل يبقى جرب واتعلم زيه زي اي حد. انا دايما برفض فكره ان اخويا مثلا بيعرف يعمل كذا وانا ما بعرفش عشان انا كفيف. لا حبيبي، انت لازم تتعلم زيك زي اخوك، وبعد كده الشاطر فيك وهو اللي هيقدر يكمل في المهاره دي ايا كانت المهاره هي ايه يعني. جميل جدا. فانا كنت شفت دكتور خالد في تلفزيون قبل كده، في لقاء تلفزيوني يعني، فعجبتني الفكره. يعني يمكن انا حتى كشخص مش من محبي التصوير قوي، بس انا عجبتني الفكره يعني انه ان الناس تجرب حاجه زي كده. فتواصلنا معاه، والراجل بصراحه انا كنت في الاول قلت لا هيقول لي بقى تعالوا القاهره ومش عارف ايه، وبعدين لقيته لا مرحب جدا تمام اجي لكم ومفيش مشكله. فبصراحه عجبني الموضوع جدا. ولما كلمت بقى هنا الولاد هم فعلا جم واستجابوا وعجبهم جدا. من اول محاضره عجبهم جدا وروحوا لقيت كل الاهالي بتكلمني بتشكرني ان الولاد اتدخلوا يتعلموا حاجه زي كده. هنبتدي دلوقتي نوري الدكتور مصطفى بطريقه لطيفه الكاميرا البلاستيك بتاعتنا علشان ما يكسر لناش الكاميرا. ده جسم الكاميرا وده جسم العدسه. يعني هي فكره حلوه جدا انه ان الكاميرا بلاستيك، انت جايب عشان تقدر تعمل عدد كبير. طبعا مش تقدر توفر الكاميرات دي، وعشان تقدر كمان تحافظ عليها بالظبط محاكاه لشكل الكاميرا الطبيعيه، فالناس تقدر تتعامل معاها وتتعلم عليها وبعدين يجربوا على الكاميرات الطبيعيه. فهي فكره مبدعه جدا منك يعني. ميرسي ليك. وخلي بالك انها واخده نفس التركيبه، يعني دي اسطمبه. انا هقول بقى اللي انت علمتوني على الكاميرا دي. طيب هنشوف انا عرفت ولا ما عرفتش. طالما لبست الحزام يبقى انت شاطر والله. طب خلاص اول حاجه عملها ان هو لبس الحزام، ودي اهم حاجه. انت علمتني انه شرحت لي انه في احنا زي ما قلنا في 3 انواع من العدسات. فالعدسه اللي هي الوايد اللي هي ال 18 هي المقفوله دلوقتي، ولما بنبدا نفتح دي، فبنبقى لو احنا في النص تقريبا كده، ده بيبقى النورمال صح. وبعد كده التيلي، وبعدين الوايد السوبر تيلي اللي هو
اكبر حاجه. ودي حاجه نحب نقولها للناس، انه في بدائل لفكره الرؤيه. فحضرتك دايما بتفكر ازاي ان احنا بصوابعنا نقدر نقيس المسافه من هنا لهنا مثلا، او نقدر باستخدام زي ما انت كنت بتشرح العصايه، فالعصايه دي تبقى هي زي الخط المستقيم او العكس اللي بين الكوبايه او الازازه او المعلقه اللي هي هتتصور ايا كانت يعني، وبين الشخص اللي بيصور. فافكار بصراحه بتورينا انه الرؤيه مهمه جدا، بس كمان لها بدائل تخلينا نطلع حاجات مفيده جدا برضه في التصوير. بصوابعك هتجيب لنا العدسه النورمال بالصوابع. النورمال. اوكي كده صح؟ لا لسه شويه كمان. ما احنا اتفقنا حسب صباع. ايوه كده بالظبط، عقله صباع. انت برضو شرحت لنا بصراحه انه مساحات العدسات لها علاقه بعدد الاشخاص اللي احنا بنصورهم، والرؤيه اللي هي يمين وشمال وفوق وتحت حوالين الشخص. لو انا واقف على بعد 3 متر والعدسه بتاعتي وايد، عندي وايد انجل يعني العدسه 18 يعني زي ما هي مقفوله دلوقتي كده، بتصور 6 اشخاص على بعد 3. لو هم على بعد 3 متر، لو انا واقف على بعد 3 متر اصور 6. فالموضوع ملوش علاقه بس ببعدي وقربي عن الشخص اللي بصوره او المنتج، بس كمان ليه علاقه طبعا بنوع العدسه. لا هنتعلم كتير النهارده بصراحه. طيب نقدر نفتح بقى الكاميرا عشان هقول لك هنعرف ازاي. انا هقول لك، خلينا نجرب. هي مفتوحه. عرفت منين؟ لان دوست على الزرار اللي بيصور وعملت صوت ولفت، فعرفت ان هي اون. سقفوا لي طيب عشان ما حدش يسقف. الطبيعي ان احنا المبصر بيبص من الحته دي، من الاي فيور ده. خلاص الاي فيور ده عباره عن خط افقي ما فيهوش اي ميلانات. صح. لو انا حطيته في نص الحواجب هيبقى انا واثق 100% ان الكاميرا بتاعتي مش مايله يمين او مايله شمال. لو انا دلوقتي واقف قدام حضرتك هتقدر تحدد انا واقف ولا قاعد. طبعا مظبوط بالتاكيد. طيب انا كده واقف ولا قاعد؟ اكيد واقف. اكيد واقف. طيب وكده تاني اسمعك تاني. وكده واقف برضه. علشان تقدر تميز بقى انا فين بالظبط هتقدر تحس ده عن طريق الصوت. وكان ايه راي الاهالي في الموضوع؟ يعني الاهالي لما عرضتوا عليهم الفكره احنا جمعيه نور الشمس هتعمل كورس في التصوير، كان ايه رايهم؟ في الاول برضو استغربوا، اللي هو ازاي الاولاد هيصوروا؟ يعني انتوا هتعلموهم ازاي؟ طب هيعلمهم بايه؟ طب هي الكاميرا ناطقه؟ لا مش ناطقه. طب هيعلمهم ازاي؟ قلت لهم يا جماعه هو عنده المهاره، الراجل ما شاء الله هو بروفيشنال. وبعدت ابعت لبعض الناس فيهم اللي عندهم واتساب او كده، بعت لهم لينكات للقاءاته في التلفزيون عشان يشوفوها. وبعد اول محاضره اصلا هم، انا بقول لحضرتك هم نفسهم بعد اول محاضره اللي بداوا يكلموني يقولوا لي شكرا. فهو يعني سبحان الله هي اتبسطوا جدا كاهالي وكالولاد نفسهم. بصراحه طبعا دي فكره جميله جدا جديره بالاهتمام من الاعلام والصحافه. انتوا جمعيه صغيره، جمعيه جديده، ومع ذلك عندكم حماس انكم تقدموا خدمات اساسيه بس كمان خدمات ترفيهيه. عجبني قوي في كلامك فكره انه المساواه، مش معنى ان هو شخص كفيف ما يقدرش يعمل وغيره يقدر يعمل، هو لازم يستعمل موبايل ويصور ويستمتع بحياته زيه زي غيره. ميرسي قوي. شكرا. إسراء ومنى، 2 من المتدربين مع الأستاذ خالد فريد اللي هم الحقيقة دلوقتي بقوا مصورين محترفين. ازيكم، أخباركم إيه؟ الحمد لله. أنا في البداية أحب أعرف إزاي ابتدت فكرة التصوير؟ أشخاص عندهم إعاقة بصرية، إيه اللي خلاكم تفكروا في فكرة التصوير؟ من زمان أنا كنت مبصرة عادي جدا، وتعليمي كان مبصرين لغايه ما اتخرجت. لما بنيجي نخرج مع بابا الله يرحمه، بابا الله يرحمه كان بيحب التصوير وكده، وكان عنده الكاميرا بتاعته. انا كانت التصوير عندي الصوره ما بتطلعش مظبوطه. بعد كده لما بقيت ضعيفه بصر، انا موضوع التصوير ده برضو انا حابه اتعلمه، بس خلاص بقيت ضعيفه بصر وقاعده من المكفوفين، فالموضوع يعني فقدت الامل. لغايه ما اسراء وبنوته ثانيه صاحبتي كلموني وقالوا لي في دكتور خالد بيعلم تصوير وكده، فكلمته فهو رحب ان هو يعلمنا الكورس. فعلمنا الكورس ومرنا عليه يعني ادانا كذا محاضره. فانت كنت بتحبي التصوير زمان وكنت بتصوري وما حبيتيش ان يعني ان ضعف بصرك او انك عندك اعاقه بصريه تحرمك من الفكره، فدورتي عليها وكملتيها ولقيت الشخص اللي ممكن يدربك ويعلمك عليها. بالظبط. حاجه جميله جدا. استاذ خالد فريد، يمكن فكره ان الاشخاص المكفوفين يقوموا بالتصوير دي فكره
فكره عليها كتير نقاش، هو ازاي ينفع الكفيف يصور؟ ازاي واحد مش شايف الكاميرا يقدر يطلع صوره؟ وبعدين حتى لو بيطلع صوره هو بيصور ايه؟ ينفع يصور اشكال؟ ينفع يصور اشخاص؟ يا ريت تحكي لنا. طبعا شكرا انك انت يعني تطلعني معاك في قناه متشافه بشكل كويس، وتكون انت شاهد على التجربه مش مجرد حد بيعمل يعني دوكيومنتري عن قصه. مثالي في شهود قبل كتير على التجربه يا بس ربنا يكرمك. انت تحديدا بالنسبه لي شيء مهم جدا انك تبقى مارست ده او عشته. قبل مني كتير ناس حاولوا ان هم يخوضوا التجربه لكن ما وصلوش لمرحله الاستمرار. احنا بقى لنا دلوقتي دي ثالث سنه. الحلم بتاعي مش انه الكفيف يتعلم التصوير، الحلم بتاعي انه المبصر يتعلم ازاي يتعامل مع الكفيف المحترف تصوير. وده كونسبت مختلف خالص، مش فكري انه الكفيف يصور. انا مؤمن تماما ودي قضيتي في الحياه انه لا، الكفيف يقدر يعمل حاجات كتير ما يقدرش يعملها المبصر اصلا. صحيح. بيعوقني الكفيف نفسه وعدم ثقته بنفسه الكامله. لابد ان انت تؤمن بقدراتك عشان تجبر غيرك على انه يؤمن بقدراتك. بس انت قلت لي حاجه مهمه جدا، قلت لي ان الهدف من الموضوع ده مش مجرد ان احنا نعلمهم التصوير، الهدف كمان ان هم يلاقوا فرصه عمل جيده جدا. هو الفكره برضو كان من ضمن المشاكل اللي بتقابلني او الاسئله اللي بتقابلني. طيب علمته التصوير، وبعدين هيعمل ايه بعد كده؟ يا جماعه هيشتغل. وبدانا بالفعل، وفي شركات بالفعل بدات تستعين بناس من المكفوفين عندنا انهم يصوروا منتجات. فهو عنده القدره على انه يصور منتجات زيه زي اي مبصر ويمكن احسن شويه. يمكن كان الموضوع الاول واخد حته الشو، طب يعني كفيف بيصور منتجات علشان الشركه تاخد الكريدت. احب قوي ان انا اقول لك انه لا، الشركه بدات تغير مفهومها وبدات تعتذر انه لا يا جماعه احنا اسفين، الناس دي طلعت غير ما احنا متوقعين، الناس دي طلعت فعلا شاطره. اسراء، ايه اللي خلاكي تحبي التصوير؟ هو انا بس يعني دايما من قبل ما حتى ادخل كليه او اي حاجه حاسه ان التصوير بالنسبه لي هو احساس، يعني 100% بيعتمد على احساس. فانا قلت ان مفيش حاجه تخليني ما اعملهوش. ويعني وانا صغيره امسك الموبايل في البيت واقول لهم انا اصوركم. بدات ان انا اصورهم عن طريق الصوت. انا عارفه مكان الشخص ده فين من صوته، فاقدر ان انا اصوره. بس كنت دايما بطلب منهم ان اي حد هصوره صوره وتطلع وحشه يقول لي. فانا لما لقيتهم انهم بيقولوا لي يعني بصور حلو والصور بتطلع حلوه، دخلت الكليه درست ماده تصوير. حبيت التصوير اكتر، حبيت ان انا امسك الكاميرا بقى فعلا واجرب. وعرفت ان استاذ خالد فريد بيعمل ورك شوب كده للتصوير، فحبيت ان انا اروح. لما رحنا اتعلمنا ازاي نمسك الكاميرا، بدأنا ان احنا نصور فوتوغرافيا. طلبنا منه ان احنا عاوزين نتعلم نصور فيديو، ومن هنا جت فكرة الفيلم ان احنا نبدأ نصور فيديو. ولما عرض علينا فكرة الفيلم قال لنا انا قلت له انا مش عايزة امثل في الفيلم، فقال لي انت اللي هتصوريه. حلو قوي، يعني انتوا كمان مش بس صورتوا فوتوغرافيا، انتوا صورتوا فيلم. ايوه كده تمام. ووضع انت زي ما انت بتقولي كده اول فيلم في العالم وهو من انتاج المكفوفين، دي حاجة عظيمة جدا. يعني نفسك توصلي لايه بعد موضوع التصوير ده؟ انا نفسي يعني نفسي اكمل في مجال التصوير. نفسي ان في كاميرات حد يهتم يعني من الناس المهتمه بالاختراعات، ان هم في كاميرا تبقى اكسسبل لينا، نعرف يعني عشان اطلع صوره حلوه اعرف اظبط الاوبشنز بتاعتها من الالف للياء لوحدي. يعني كاميرا فيها برامج صوت بتتكلم، نقدر نتحرك على القوائم لوحدنا او حتى مؤشرات او علامات او مؤشرات بارزه في الكاميرا، فالكفيف يقدر يتعامل معاها ان احنا نقدر نتعامل معاها لوحدنا. وانت يا منى، انت دلوقتي بقيتي مصوره محترفه، فنفسك تعملي ايه بعد الكورس اللي خدتيه؟ الحمد لله بفضل ربنا ثم الدكتور خالد. انا دلوقتي اتعلمت من الدكتور خالد، نفسي انا كمان اعلم باقي المكفوفين. حلو قوي. يعني عايز تتجهي للتدريب وتدربي مكفوفين اكتر في محافظات مختلفه، ويبقى عندهم يبقى في عدد كبير قوي من الاجيال اللي عندهم اعاقه بصريه بالزبط. اللي يقدروا ان هم يصوروا بنفسهم. لكن انت تحلم بايه؟ يعني بعد ما ابتديت وبعد ما دربت تقريبا عملت 35 ورشه عمل ودربت عدد كبير جدا من الكبار، وكمان دربت اطفال، يعني دي فكره رائده جدا ورائعه جدا الحقيقه. انت بتحلم بايه؟ وليه فكرت تدرب اطفال؟ فكرت اصور، اعلم الاطفال التصوير. هم دول القاعده اللي هقدر ابني عليها ان هم هيبقوا الجيل اللي هيعلم المكفوفين زمايلهم التصوير. عدينا منطقه الفوتوغرافيا، دخلنا في منطقه ارقى كتير جدا، ان احنا بنصور سينما، وعملنا اول فيلم على مستوى العالم كله، كل الاستاف بتاعه مكفوفين ما عدا طبعا الاخراج والمونتاج بس. هيتبعها خطوات كتير. امل واعشم من ربنا ان شاء الله انه نبقى بنعمل اول فيلم روائي طويل ويخش المسابقات الدوليه ويخش كان وياخد اوسكار
ليه لا؟ انت طموح وهتقدر وهتوصل طالما انت اولا عايز وثانيا بتحاول وقد التحدي. فشكرا جزيلا لك. شكرا جزيلا. ويمكن الاستاذ خالد فريد بيعتمد على بعض التكنيكس والطرق اللي بيعلم بيها الاشخاص اللي عندهم اعاقه بصريه. بيعتمد مثلا زي ما انتم شفتوا ان احنا نمسك عصايه، والعصايه دي يكون هي بتظبط الخط المستقيم بين الشخص اللي بيصور وبين الشخص اللي بيتصور. بيعتمد كمان على انه يشرح انواع العدسات واشكالها، وكل عدسه بتصور ايه وبتصوره ازاي، وكل عدسه ممكن تجيب كام شخص، وتجربه جديره بالاحترام والشكر والاهتمام. انا كمان اتمنى ان انتم تكونوا انبسطتوا بالفيديو وتكون الفكره عجبتكم، كانت خفيفه ومختلفه. كالعاده تعليقاتكم ومقترحاتكم واي افكار جديده تحبوا تبعتوها لي او تضيفوها اكيد هتثري القناه. وكالعاده فعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل الفيديوهات كلها ليكم وعدد كبير من الناس يقدر يشترك. اشوفكم الفيديو اللي جاي.